في الولايات اللي يحسك والله ما غادي يعطيك الخبيث عندهم وربي سلامات. معقول راه المعتقلين راه شي حاجه غير نعاودو لكم اشنو كاين. هما كانوا معتقلين تما وحنا كنا معتقلين هنا تحت رحمه السماء. البرد كيطيح علينا والسماء كيضربوا فينا وهنا مع في اطار تضحيه عاليه ورفعوا لهم شعار النصر. حسنت ليا قدر حسنت ليا قدر اللي كانوا حاطين البارح كانوا حاطين بالسناديه وكانوا محصلين. وهنا كنقول لكم نقول لكم الباب هما كيخوتنا وكيخواتاتنا راهو فينا ديالكم راهو فينا بها بطبيعه الحال راه كاين معكم حتى اخر المطاف. كنقولوا ان مجموعه طريق النصر كنحيوا مجموعه الكلاب المساجد ان مجموعه طريق النصر يدل على من فيه وراه. البارح تبقنا اننا يد واحده تبقنا اننا عائله وحده. اش نقولوا لكم راه كل منهك وكل شيء سبعه فالبارح وكل شيء وجه السمين وكل شيء حنا منهكين. السجن النضالي البرنامج ديالنا راه غنستمروا عليه لان السجن النضالي ديال الصباح كان استثنائي كان متعلق باطلاق سراح المعتقلين وكان من الممكن ان يكون اطلاق سراح المعتقلين السياسيين او المعتقلين ذات صح القول. اذا كان من الممكن اطلاق سراح المعتقلين كنا غنستمروا هنا وكان ربما اننا كنعرف الاطر جميعهم استمروا على العلم كنعرف الاطر مزيان. كنحيي عاليا الاطر الذكور والنساء. النساء اللي اذان البارح كانوا كيواجهوا السن وكانوا كيوقفوا قدام السن راه اذنتم فعلا على فدائيتكم وعلى نضاليتكم وعلى تنظيمكم. كاين حتى اليوم مع السوس غتكون فيه ساعه تقريبا نديروا الشكل ديالنا ساعه البرنامج ديالنا راه نفطر البرنامج بشكل عادي كما كيما